شادو البوم على الخزانة. حبيبي مو هاي المشكلة، المشكلة اللي عفوا سيدي ابو سامر، كمشت لك واحد من تعين الحشوات الدافعة. بريكوسا. امه، اخته، اخته الثانية. خلص خلص هي على الفيس لازم. هي ابرة مو صورة. شكرا شكرا. تشكرات زملاء، زميل جوزيف، زميل وجيه. تحية من عربة البث. زميل بنص المحاضرة القيمة بيجي بيقول له عفوا ما عاد في عدل شيء. بس لحظة لحظة دكتور، بس لحظة شباب، صلوا علي، محاضرة مهمة هاي المحاضرة هسه مهمة جدا، كل كلمة بيقولها الدكتور مهمة جدا، بس اقسم بالله البلقطه نايم بالله حاله. لازم شكل صح اذا شكلنا غلط اذا بدكم يعني منيح لهلا.